يلا بقى نعمل شوية unboxing. نبدأ بأول حاجة وصلتني، دي كانت هدية من أخويا في عيد الأم. اوكي، أنا اوريدي شفتها بس هفتحها معاكم افرجها لكم لأنها كيوت قوي. بصي، هي وردة حقيقية بس بتعيش للأبد معاكي، ما بتموتش وما بتتبلش. وبعدين بقى احط لها باتريز من هنا، وهيبقى فيها زي انوار صغيرة زي فيري لايتس كده. so beautiful. فدي كده اول حاجة. تاني حاجة معانا هي من سيفورا من براند إليمس. بقى عليها ستيكرز. هنبدأ بقى ده السولت جلو سكراب من إليمس، ده للجسم فظيع بصراحة وريحته تحفة، بيشيل كل الجلد الميت من على البشرة. I really love it, so nice. كمان طبعا الباكجينج so beautiful. اوف الريحة، واو بجد الريحة تخليكي تبقي عايزة تاكليه كده. it's so tasty smelly. تاني حاجة معانا هو البرو كولاجين ادفانسد اي تريتمنت، ده للعين، تحت العين يعني. بصوا الباكجينج، I love this. فده زي سيرم كده بيتحط تحت العين. like I'm a sucker for skincare and for good packaging. تالت حاجة معانا بقى هو الفيشل واش اللي هو الدايناميك ريسيرفيسنج فيشل واش. ده سكين سموثنينج كلينزر، يعني بينعم البشرة زي ما هو مكتوب ريسيرفيسنج، فمعناتها انه بيشيل الطبقة الخشنة من على البشرة وبيخلي البشرة ناعمة جدا. فده للوش. Beautiful packaging again. I love this brand لأن all their packaging is super luxurious. كده دي الحاجات اللي جاتلي من إليمس. next unboxing برضو من سيفورا، المشتريات جايباها اونلاين من الابليكيشن بتاعهم. انا جبت 3 مش 2، بس التالت already اديته لمامي. جبت واحد لنفسي وجبت كمان واحد لصاحبتي. البلاش ده من رير بيوتي، هوريكم اللون بتاعه عامل ازاي. مش هفتح ده عشان ده بتاع صاحبتي زي ما قلت لكم. هو نفس اللون، انا اساسا ده برضو اللون الوحيد اللي انا كنت عايزاه. انا اوريدي عندي واحد تاني هوريه لكم دلوقتي، فممكن اعمل لهم ميكس حتى. ده لونه احمر ريد شيكس زي ما قلت لكم، اسمه جريتفول. معرفش ممكن يبقى شكله ازاي على الشفايف بصراحه. بفكر اجربه برضه على شفايفي لان لونه حلو قوي. ويش كتير قوي كتير قوي كتير قوي. اوكي، هحاول ادمجه لكم عشان اوريكم بس الشيد بتاعه. انا حطيت كتير قوي، استنى اهو على الخدود هيبقى شكله كده. بص اللون جميل ازاي، تحفة. I love this kind of shade للبلاش. وهوريكم الشيد اللي انا عندي. بصوا ده الشيد اللي انا عندي من قبل كده، ده اللون اسمه بليس، بس انا كنت جايباه وخايفة لا يطلع لونه غامق، فعشان كده جبت اللون الفاتح اللي عندهم، فطلع فاتح قوي. فحبيت الفكرة ان انا ممكن اعمل له ميكس مع اللون اللي انا جايباه دلوقتي اللي هو الاحمر. فخلونا نجرب هيطلع الشيد عامل ازاي. حط نقطة بس منه وادمجه بس مع الشيد ده. شايفين اللون ادى على شوية بينك، فانا كده ممكن اعمل 2 شيدز على بينك وعلى احمر لو حابة. وكل ما تكتري البينك ممكن تفتحي الشيد بتاع الاحمر لو مش حابة انه يبقى فاتح قوي. فلما بتلاقيش الشيد بتاعك ممكن تجيبي اي شيد وتعمل 2 شيدز وتعملي لهم ميكس مع بعض توصلي للشيد اللي انت عايزاه.
so ده انا ما كنتش بستعمله نهائي، يعني انا كنت خلاص فقدت الامل في اللون ده، في درجة البلاش ده، وكنت خلاص يعني هستغنى عنه. بس بعدين جات لي فكرة ان انا اجيب بلاش تاني واعمل لهم ميكس مع بعض علشان اوصل لشيد معينة مثلا حباها. كده كده اصلا اللون ده لوحده on its own is beautiful، وده برضو حلو، يعني لونه لوحده حلو بس فاتح قوي، عارفين ما بيبانش جامد، مهما حطيت بيبان بس مش الدرجة اللي انا عايزاها، يعني لونه عامل زي خدودي لوحدها طبيعية، يعني فاهمين ازاي؟ فحبيت بقى البلاشز. الباقي ده كله بقى سامبلز حابة ان انا اجربهم. ده سكين كير من سيفورا اللي هو clarifying cleansing face and body gel، فحبيت ان انا اجربه علشان لو عجبني ابقى اشتري منه. ده سامبل لللومينس سيلك بتاع جورجيو ارماني اللي هو الفاونديشن، برضو حبيت ان انا اجرب من عندهم الفاونديشن، لو عجبني ابقى اشتريه لان سمعت عنه great things، يعني سمعت great reviews عنه قبل كده، فحبيت ان انا اجربه لان انا ما بحبش المات فاونديشنز، ولازم الفاونديشن بتاعي يكون dewy، فيا رب ده يطلع كده لان هم قايلين ان هو perfect glow flawless foundation، اللي هو المفروض يبقى glowy. so جبت samples من perfumes بتاعت جورجيو ارماني اللي هي سي، في اللي هي سي باشن، وفي السي اللي هي العادية. انا زائد ان انا بحب قوي الميني برفيوم سامبلز دول، ببقى بحطهم في شنطتي وانا خارجة، اسهل من ان انا اخد البرفيوم الكبيرة معايا، تبقى حلوة for يعني وانتي خارجة كده for touch ups. ده كمان liquid touch weightless foundation بتاع rare beauty، برضو دي samples. ده البرايمر، ودي الشيدز بتاعت الفاونديشنز، فممكن نستعمل ده ككونتور او ده كبرونزر، كونسيلر استعمله كفاونديشن يعني. anyway بعتولي a nice shade range for testers so it's very nice. وكمان اخدت السامبل بتاع تو فيست اللي هو الكونسيلر، فيه كذا شيد، ممكن ده برضو استعمله يعني كونتور وبرونزرز وكده. concealer shades it's very nice بصراحة، عاملين زي التابلتس كده زي الدواء I like the concept. كمان جبت سامبل بتاع سول جانيرو، ده البوم دي برايت كريم، حبيت برضو ان انا اجربه، لو عجبني ابقى اجيب الفول سايز. وبرضو جبت الاستي لودر ادفانسد نايت ريبير سامبل، برضو لو عجبني هبقى اجيب الفول سايز، وشكلي هبقى اجيب الفول سايز من ده لان اساسا انا I heard really good stuff about it، فمتفائلة خير بيه يعني. كده السامبلز خلصت، لا لسه. ده سيرم بيعمل بري بلامبينج وسموثنينج والومينيشن للبشرة، فحابة ان انا اجربه. ده من جيرلان طبعا من جلو ريسيبي. جبت السامبل دي لان ما لقيتش الفول سايز، كنت اوريدي عايزه اجيب الفول سايز لان انا من جلو ريسيبي بجيب الحاجه وانا مغمضه عينيا من غير ما اجيب حتى سامبلز، بس للاسف كان اوت اوف ستوك، فاضطريت اجيب السامبل بتاعه ويصبرني بقى لغايه ما ايه اجيب الفول سايز. ده بيعمل بلورينج وبيشيل الخشونه اللي في البشره، بينعمها وبيشيل مش بيشيل، بيعالج المسام يعني، بيصغرها جدا، ف I love this. دي بقى جفت بمناسبة رمضان، هي بتتحط في اي شنطة، يعني مثلا لو انتي عندك شنطة عايزة تحطي فيها ستراب كده فيه رمضان فايبز وكده، بتغيري الستراب بتاعت الشنطة بتاعتك وتركبي عليها. It's very pretty, I like it. هي بس مخصوص عشان رمضان، ف it's kind of a limited edition، يعني مش اي حد هيكون عنده الا لو هو عمل shopping من سيفورا اونلاين خلال رمضان. so I like the idea. دي بقى الحاجات اللي وصلتني من 6street.com. نشوف ايه الحاجات اللي جوه. اول حاجة معانا هي الشنطة الكيوت قوي دي من براند براستوجي. ممكن تلبسيها كروس بادي او تلبسيها عادي يعني، حبيت قوي اللون. وبتيجي معاها الدست باج بتاعتها عشان تحافظي عليها وانتي مسافرة او انتي محتفظة بيها مثلا عشان ما تتطربش، ف very nice. وصلوني كمان البرفيومز دي من انفينيتي، ده برفيوم رجالي وده برفيوم
من 6th Street.